يا الله، السلام عليكم شباب. الحمد لله والشكر، كملنا ال server مالتنا، حولناه من RP الى CFW. الحمد لله والشكر كملناه وفتحنا تقديم على العساكر وعلى المسعفين وعلى النقابه، والحمد لله والشكر. مثل هذا اليوم احنا بالميناء اشتغلنا سيارات الشاحنه. اليوم راح ناخذ الشاحنة نوديها، نجيب غراض نرجعها للميناء. خليكم ويانا، لا تنسى ال like والمتابعة وال explore حتى يزيد عندي الفريمات. اليوم احنا رايحين وشوفون شنو راح اسوي بالاخير. تحياتنا لكم، اهم شيء انتم التعليقات مالتكم الحلوة وعاده تنشر ونسخ الرابط بلا زحمة. مثل ما تلاحظون، صديقنا مشتري له سياره، خلينا نبارك له. اليوم مشتري سيارة حمراء ما شاء الله، ويقول فلوس ما عندي. يا من طب له، يقول والله فلوس ما عندي. منين جابها؟ طبعا حرام كل شيء تجيب. خلينا نشوفه مال المشي مالتي، تقول كأنه مراد على مدار. السلام عليكم. وعليكم. هلا حبيبي، شلونك؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ الحمد لله. الله يحفظك. عمي، شو اريد اقول لك شغله بس مستحي من عندك. لا تحكي، تفضل. اليوم انا اشتغلت بهاي السيارة مال، يعني تعرف، يعني شاحنات وراح نوديها، تعرف يعني نودي. اي، اعرف اعرف اعرف. ما داعي افهمك يعني. وهاي السياره، روح مشتري سياره، يقول ما عندي فلوس. وهاي السياره، ها. ما عندنا فلوس. مال حرام، لا تحب الحرام، انت حرامي، انا علمتك على الحرام. عافية، ايش اريدك؟ يابا خلينا لا لا لا، انت تحب الحرام مبين. المهم يابا راح لا خلينا نوقف لك هاي السيارة. راح اطلع السيارة واريدك انا وياك حتى تشيني تونسني بالطريق. خليك هنا، راح اطلع السيارة واجيك. يلا يلا. طبعا شباب، ترى الشغل اهم شيء، الشغل بمستواك تصعد كل level. اذا يعني level ك واحد لازم تكمل. انت شاهد شاهد لما راح نحكي. شاهد لي بشار شراء. نطلع هاي السيارة. ما يصير ما يصير ما يصير. خلينا نشوف السيارة بالله. هاي صارت، اي والله صارت. تعال تعال، راح يوم اخذك غير عالم اليوم، تعال. يلا يلا. يوم الاجواء عندي full ومكفول واحلى من اللول. طلعت السيارة، طلعت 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 طلعت. بس خليك وراي، خليك وراي. طبعا هاي مال الدجاج. اي مال الدجاج. يا الله، توكلنا على الله. نوم بالليل، حالاتها بالليل. العالم حلو. اي والله العالم هذا، شلون رايك بهذا العالم؟ يا الله، خلينا نرجع بالله بك. بعد هاي انت نصيحتك والله تخبط. مو قلت لك نصيحتي ما اصدق، يعني هي النصيحة لازم. ما ثقيت بي. اجت والله اجت، يلا بسم الله. بس كون هاي ما تبعرها. شو تقول؟ بس بقول ما بعرها.